طبيعة حلوة، تاريخ متنوع، موقع جغرافي، جزيرة صايرة بنص البحر الأبيض المتوسط، بيها بركان نشط وحشيري، مي بارد من الشلال. جزيرة صقلية، سيسيلي، أو مثل ما يسموها أهلها سيشيليا. اليوم راح نستكشف أماكن مختلفة في صقلية، نروح لأماكن طبيعية وادي نص الجبل، ونصعد جبل أتنا، الهواء كلش قوي وبارد. ونتعرف على تاريخ الجزيرة وقصتها. بدينا رحلتنا بكاتانيا، ثاني أكبر مدينة بصقلية، صايرة شرق الجزيرة بين البحر الأيوني وجبل أتنا الشامخ. تشتهر هذه المدينة بمعالمها التاريخية ومبانيها القديمة، مثل كاتدرائية سانت أغاتا وساحة دومو والمسرح الروماني القديم. ومن الأشياء اللي جذبت انتباهي وحبيتها بصقلية، عندهم أسواق شعبية مرتبة. بصقلية نشوف الأسواق الشعبية بكل مكان، أسواق معتنين بيها، حلوة ونظيفة وتنبض بالحياة، مثل السوق الشعبي بكاتانيا. بعدها رحنا لمكان ثاني قريب من كاتانيا. من الأماكن الحلوة بصقلية مدينة صغيرة اسمها تارومينا، صايرة شمال شرق الجزيرة على سفح جبل أتنا. أعتبرها جوهرة صقلية. شوارعها ضيقة مليانة مقاهي ومحلات تقليدية. تشتهر تارومينا بمسرحها الإغريقي القديم، وتطل على البحر الأيوني، ومياه هذا البحر صافية ممتازة للسباحة والفعاليات البحرية. أحلى شيء الواحد يشوف منظر جبل أتنا من جهة ومنظر الشواطئ من الجهة الثانية. تارومينا تجمع بين الطبيعة والتاريخ والثقافة. الواحد إذا يجي سيسيلي لازم يجي التارومينا. الناس بجزيرة الصقلية يستخدمون بعض الكلمات أصلها عربي، ومن هذه الكلمات اللي أصلها عربي الزبيبو. زبيبو يعني العنب. واكو مكان ثاني اسمه مرسلة، جاية من كلمة مرسى الله. يعني من الأشياء الحلوة بهذا المكان، بهذه المدينة تارومينا، أن الواحد يشوف هذا المنظر، منظر جبل أتنا. هذا الجبل راح نصعده بباكر، من هسه خايف. من أروع الأشياء الواحد ممكن يسويها بصقلية، خاصة إذا يحب الطبيعة والجبال، أنه يصعد جبل أتنا، أشهر بركان بأوروبا. جينا لهذه الجزيرة حتى نصعد هذا الجبل، صاير شرق جزيرة الصقلية، قريب من كاتانيا وتارومينا. يعتبر أكبر وأعلى البراكين النشطة بأوروبا، بحيث يوصل ارتفاعه لحوالي 3300 متر. بدينا بأسفل الجبل. بس هذا الطريق الواحد يصعد الماونت أتنا، إذا الواحد عنده عقل وما يتعب نفسه ممكن ياخذ هذه الكيبل كارز أو تلفريك، بس احنا حنسويها الطريقة الصعبة. راح نمشي كل هذا الطريق لي فوق. كل ما الواحد يصعد كل ما التضاريس تتغير والصعود يصير أصعب. المشي على هذه التربة البركانية والصخور الحادة صعب ومتعب. هذه كلها حمم بركانية. الحمم البركانية من تجمد تكون هذا النوع من الصخور. وكل ما الواحد يصعد كل ما الجو يصير أبرد. الواحد بهذا المكان يستكشف الطبيعة البركانية، يشوف شيء مختلف. يعني الواحد من يمشي بهذا المكان رجله تغوص، لأن نوعية الرمل كله هيجي. وبطريقنا للقمة شفت هذه الدعسوقة موجودة على الصخور وتحت الصخور وبكل مكان، حلوة. شوف صديقي الدعسوقة. شو اسمه؟ محيسن. هذا اسمه محيسن الدعسوقة. وصلنا هسه على ارتفاع 2400 متر تقريبا. تلفريك يوصل لهنا. هذه السيارات اللي تشوفوها، اللي يجي وتعبان عنده مشاكل صحية يريد بس يشوف المكان ياخذ صور ويرجع، ممكن ياخذ هذه السيارات، تايراتها ما الدبابات، يصعدون فوق. هسه احنا وين لازم نصعد؟ هناك. هاي فوهة من فوهات البركان.
هسه اني داخل الفوهة البركانية مال ماونت أتنا. اكو اكثر من فوهة بركانية، هذه احد الفوهات. ورايا فوهة بركانية ثانية من فوهات جبل أتنا، وبهذاك الاتجاه الفوهة الرئيسية لهذا الجبل ماونت أتنا. تقريبا وصلنا للقمة. الطريق ممتع ومتعب بنفس الوقت. المغامرة هذه استغرقت حوالي 9 ساعات. الهواء كلش قوي وبارد، قوي وبارد الهواء. هواء قوي وبارد، يعني واحد حيطير. هسه اللي ورايا فوهة البركان الرئيسية، ثارت قبل حوالي 3 أسابيع. إذا ثار هذا البركان الواحد شاهد وينبطح، يعني واحد كل ما يشوف هيك أماكن يتذكر عظمة الخالق. البركان هذا رمز للحياة والتجدد والقوة، وأكيد لعظمة الخالق. وأنا واقف بهذا المكان حسيت إحساس غريب. منظر الدخان من الفوهة الرئيسية وهذه الأجواء كأنه الواحد بعالم ثاني. سبحان الخالق المصور. أقدم مدينة بسيسيلي بصقلية سيراكوزا، مدينة ساحلية جنوب شرق صقلية، كانت تعتبر من أبرز مراكز الثقافة والسياسة بالبحر الأبيض المتوسط. شوارعها الضيقة القديمة تروي قصص الإغريق اللي بنوها قبل أكثر من 2700 سنة. ويمها جزيرة صغيرة اسمها إيزولا أورتيجا. بهذه المدينة كأنه الواحد داخل متحف. يمشي بمتحف مفتوح، كلها بنايات قديمة، شوارع ضيقة، مكان حلو. تعتبر جزيرة أورتيجا قلب سيراكوزا. كانت هذه المدينة عاصمة للإمبراطورية الإغريقية بصقلية. أرخميدس انولد ومات بهذه المدينة سيراكوزا، وعنده تمثال مسوي له هنا، وحاطين معلومات عن اختراعاته، وهذا أحد اختراعاته. وبسيراكوزا أكو منطقة للآثار. مكان حبيته بسيراكوزا منطقة للآثار اسمها نيابوليس. Archaeological site. نشوف بهذا المكان آثار يونانية مثل المسرح اليوناني. الإغريق أو اليونانيين احتلوا أجزاء من صقلية، فلهذا نشوف الآثار اليونانية بكل مكان بصقلية. المكان قديم بس التماثيل هذه نوعا ما حديثة، عبارة عن أعمال فنية، منطقة جمالية للمكان. بعد كم ألف سنة راح تصير جزء من الآثار. وبسيراكوزا نشوف شواطئ حلوة، مياه فيروزية صافية ودافية، ممتازة للسباحة. أكيد لأن هذا الجزء من صقلية صاير على البحر الأيوني اللي هو جزء من البحر الأبيض المتوسط. ومن أجمل هذه الشواطئ بحيث رحت لمرتين شاطئ اسمه بونتا ديلا مولا. جيت لهذه المنطقة بسيراكوزا بصقلية حتى أسبح، لأن المي هنا بهذه المنطقة صافي. بهذه المنطقة نشوف منحدرات صخرية وكهوف. وشي لفت انتباهي بصقلية خاصة بهذه المنطقة، شفت هذا المكان الغريب اللي ورايا، بقايا خنادق ومواقع عسكرية ترجع لأيام الحرب العالمية الثانية، نشوفها منتشرة كل مكان. خندق من الحرب العالمية الثانية بعد موجودة. هذا الممر الواحد يدخل للخندق. جمال الطبيعة بهذه المنطقة بسيراكوزا سبحان الخالق، رهيبة. يمكن من أكثر الأماكن اللي حبيتها بصقلية سيراكوزا. الجو بصقلية عادة مشمس، أغلب أيام السنة شمس، فإذا الواحد يجي الصقلية أو تمطر يعني محظوظ. حتى مطرهم هنا بصقلية حلو. ومن المدن الحلوة التاريخية بجزيرة صقلية مدينة اسمها نوتو، صايرة جنوب شرق صقلية. صغيرة، مبانيها قديمة، مبنية بالقرن 18. بهذه المدينة كأنه الواحد داخل متحف. الساحة الرئيسية لهذه المدينة مدينة نوتو. شفت هذول الناس يبيعون أنتيكة وشغلات قديمة كانوا يستخدموها قبل، مثل هذه اللالة. حتى اسمها حلو، نوتو، شخصياً حبيتها. وادي بنص الجبل، ومن الأماكن الحلوة الواحد ممكن يزورها إذا يجي الصقلية. هذا المكان الوادي اسمه غولا على كانتارا،
يشوف هذه النباتات والأشجار. هذا الاتجاه الوادي، المي ينزل يكون نهر. الطبيعة سبحان الخالق، تجنن. هذه المنطقة جبلية صايرة قريب بركان أتنا، لهذا ممتازة للزراعة. التربة البركانية خصبة. هذه أشجار فواكه بكل مكان. سبحان الله. شجرة رمان. أحلى شيء صوت المي من ينزل بالوادي. واحد من ينزل أسفل الوادي يشوف هذا النهر، ممكن يسبح به، مي صافي. طبعا أرجع بكلامي، المي بارد ثلج، نازل من الجبل، مو مال سبح، بس واحد حلو إذا يريد يستمتع بجمال الطبيعة. مي بارد من الشلال. هيدا عليكم شغلة، شوفوا الإبداع العراقي بهذا المكان. الحذاء مالتي وين معلقة؟ الشيء المميز بهذا المكان واللي لفت انتباهي شكل الصخور، كأنه عمل فني منحوتة. سبحان الخالق. مكان روعة. أحسن شيء الواحد يجي لهذا المكان بعد الظهر، الصبح يكون كلش مزدحم. هاي أول مرة تاريخ الكون يلعبون سعد الحلي بهالمكان. محلات الجيلاتو أو الموطة بكل مكان، نقطة ضعفي، مصدر للسعادة، طعمها رهيب. الوادي بنص الجبل. هذا المكان صاير جنوب شرق صقلية، يبعد حوالي 45 دقيقة بالسيارة من سيراكوزا. عبارة عن محمية طبيعية اسمها كافا غراندي ديل كاسابيل. هذه الخريطة اكو اكثر من مكان واحد يمشي له، واكو حيوانات مختلفة، واكو نهر الواحد ممكن ينزل له وممكن يسبح به على مسؤوليته الشخصية، لأن ممكن يكون شوية خطر. نشوف، ننزل ونشوف إذا واحد يقدر يسبح به لو لا. المكان بيه صعدة ونزلة شوية متعب، لازم واحد يلبس ملابس مناسبة، حذاء مال هايكينج. والشيء الحلو بهذا المكان إنه ما بيه بشر، ناس قليلين كلش، والسواح قليل ما يجون هنا. الواحد يمشي بنص الغابة، بنص الحشائش، التضاريس تتغير كل ما ننزل. الواحد يشوف سحالي صغار، مكان روعة. بعد حوالي ساعة من النزول وصلنا لأسفل الوادي. شوفوا هذاك، جينا من هناك، من هذا المكان جينا. وأول ما شفنا جمال الطبيعة بهذا المكان أسفل الوادي انبهرنا وقلنا سبحان الخالق. المياه نازلة من على الجبل للوادي، مكونة النهر، المي صافي، مكان يجنن، مكان يسوى التعب. بقينا كم ساعة سبحنا واستمتعنا بالمكان. صراحة ما تعوف هذا الجمال، بس لازم نرجع ونروح المكان ثاني، فرجعنا كل هذا الطريق. الصعود بطريق الرجعة كان أصعب من النزول، أصعب بهواية. شوفوا الصار بينا. الصعدة من تكون درجة حرارة 35 ما 37، هي مي ذب ذب ذب. اللي عنده مشاكل صحية مو يخليه ينسى. حر. ما تعليق على المكان. ألم. ألم.